ساعتين فرح، رجعنا لكم على IFM احلى راديو. الناس اللي تابعوا فينا الكل، من ال coaching sportif باش نتعداو لل rubrique brico déco، وحاضرة معنا في الاستوديو إيمان حاجة علولو. صباح الخير إيمان. صباح الخير فرح. شو أحوالك؟ الحمد لله، عايشك. اليوم باقي باش نحكيو décoration، بما انك انت architecte. Architecte، يظهر لي فما لبس كبير بين architecte. موضوع كبير برشا معناتها و très large، le débat est long، تو نحكيو فيه نهار اخر. mais justement انا pour introduire ال décoration حبيت نقول اللي décoration fait partie intégrante de la conception architecturale de l'architecte، على خاطر ما ينجمش يكون مهندس معماري يصمم مثلا باش يبني دار، يصور ال plan تاعو من غير ما يتخيل la qualité spatiale نتاع les espaces نتاعو. Le rendu fini. Le rendu fini, y compris la mise en valeur de tout ce qui est mur, de tout ce qui est aménagement. Et donc voilà، ساعات المهندس المعماري يلقى روحه يصمم مثلا في دار avec des contraintes اللي هما يجيك مثلا حريف يقول لك انا عندي les meubles هذوما et donc لازمك تعمل لي الحساب نتاعهم في l'intérieur نتاعي. Et du coup voilà، on dit que la décoration elle fait partie essentiellement intégrante dans la conception architicturale. Donc كل ما هو تزويق يهم زاده المهندسين المعماريين، بما انه باش نترجم انا، بما انه فما اخذ اعتبار ساعات des meubles اللي لازمهم يكونوا intégrés. مثلا انا شاريه بيت نوم متكلفت لي برشا فلوس، لازمني انا البيت نوم هذيك نبلاسيها في داري جديده. في دارك جديده. Donc لازمنا نقراو حساب التفاصيل هذه الكل. لكن نحن اليوم ايمان باش نحكيو على طريقه تزويق بعض الجدران، الحيوط اللي عندنا في الدار. ساعات تبدا قاعدة في دار، اول حاجة تجي في مخك تقول عندي الحيط هذايا فارغ، اللي باش يجي في مخك تابلو، باش نحط تابلو باش نعبي الحيط هذاك. ساعات يجي معناتها كيما قلنا client اللي يقول لك نعرف عندي برشا افكار ونعرف نشوف في برشا حاجات، اما ما نعرفش كيفاش نحطهم وكيفاش نخدمها معناتها، وكيفاش je معناتها je compose avec. Voilà، donc احنا باش نحكيو فما تصويره هذه اللي هي donc فما le papier peint اللي نجمو نخدموه en alternance avec le مع ال peinture اللي هو الدهن، ويعطي ينجم يعطي حاجة مزيانه، و même temps نزيدو معناتها non seulement c'est un habillage pour le mur، معناتها الحيط هذاك يبدا فيه une animation، ونزيدو on appuie avec هكا كيما نشوفوا في les illustrations نتاعنا، ساعات تلقى un fauteuil، ساعات تلقى une suspension اللي تهبط qui met en valeur tout ça. هنايا فما واحدة منهم، تصويره اللي قبل كان نجموا نرجعوا لها هذيك. Donc la photo، باش نحكيو على la photo. La photo هي c'est un moment figé، معناتها شكون ما يحبش la photo؟ Donc ديما عندنا des photos de famille، وعلاش لا ناخذوا un mur اللي on le consacre pour les photos de famille، ومنه هو on appuie، معناتها on met en évidence et معناتها كيفاش نقولوها، هي التصويره يظهر اللي قبلها هذيا نحب. ما يصيرش نحكيو هما ومن بعد par la suite العباد ينجموا يعرفوا التصويره تخص شنو. Donc نجموا نعملوا habillage، نحطوا des photos de famille، نجموا نعملوا des miroirs اللي هما les miroirs في les espaces نتاعنا، قد ما نحطوا منهم ما يقلقش. Bon، à part فما ساعات كيف ما نقولوها فما des théories والا كيما ال feng shui مثلا، art millénaire، اللي هو يقول لك كيفاش le miroir فين يتحط وفين ما يتحطش. هذاك ندخلوا ال feng shui c'est الخمس قواعد. L'art millénaire chinois، معناتها اللي هو il favorise l'harmonisation de l'énergie environnementale، معناتها pour le bien-être des occupants، معناتها كيفاش نوظفوا الحاجات اللي يساعدوا les occupants. الناس اللي ساكنين في الدار كيفاش يحسوا رواحهم dans la zénitude. صحيت، exactement. Donc كيف ما نجموا نعملوا زاده فما les miroirs à bas-relief كيما نشوفوهم في التصاور غاديكا. فما ساعات باش نهربوا من ال centralité، donc نخدموا على symétrie، نهربوا plutôt من le schéma classique نتاع ال commode وال chiffonnier اللي فوق le miroir، et donc نوليو نحطوا de part et d'autre les miroirs، وفي الوسط هكا une décoration florale، un grand vase، حاجة ينجم يكون un tableau زاده. فما حاجة اخرى نحب نحكي عليها اللي هي les moulures اللي هما موجودين عندهم برشا. في ال décoration، في ال architecture. donc توا رجعوا tendance كبيرة برشا les moulures اللي هي نشوفوها sous différentes formes. فما les cimaises، فما les chapiteaux، plutôt les couronnes، فما les corniches، فما les frontons، فما les sabots. توا ريت انت كي تحكي عليهم هذو الكل، نحن ما نعرفوهمش، فسر لنا. donc انا والله جبت هذيا، ما نعرفش كان هكا نجموا نشوفوا شويه. Donc هذوما les moulures، هذيا واحدة من انواع. donc انا نجي عندي حيط فارغ، عندي حيط فارغ وانا باش نجي باش نعمل له l'encadrement نتاعو. الحيط هذاك نجم انا l'encadrement نتاعو الوسطاني مثلا نغلفه بالقماش، نجم بال papier peint، donc باش الحيط هذاك نملي، donc نعمل une moulure كاملة ونلعب على les couleurs. تلعب على les couleurs exactement. وال moulure كيف كيف، كيف ما ينجم هذاك l'encadrement، كيف ما نجموا نحصروا la partie inférieure لوطاني نتاع الحيط، يتغلف هو زاده ويتحط له une plinthe زاده اللوطه نجموا نحطوها. مرة الجاية نجموا نحكيو عليه الموضوع هذايا، زاده فيه ما يتقال. وفما la cimaise كيف كيف qui sépare، donc فيه plusieurs détails en fait. معناتها on peut partir ماك l'encadrement، on développe encore plus في الحيط نتاعنا لين نخرجوا حاجة تنجم تكون ياسر مزيانه. باهي، عادة الناس ما تعرفش، manque d'inspiration، ما تعرفش في الدروج كي يبدا دروج طويل وفما حيط، شنو نجموا نعملوا غادي؟ في الدروج، donc في الدروج شنو نجموا نعملوا؟ نجموا في le palier intermédiaire نجموا نخدموا على les tableaux. Les tableaux ديما حاجة مزيانه، معناتها bon c'est un classique mais on peut trouver toujours de jolis tableaux et on peut les employer. ينجم يكون un tableau، ينجم يكون une série de tableaux، ينجم يكون des miroirs، ينجم تكون une série de miroirs زاده. توا كيف كيف نشوفوا في ال tendance اللي برشا des miroirs يتحطوا بحذا بعضهم. مدورة ومربعه. Différentes formes، فهمت؟ donc فما ساعات تلقى des oiseaux، des hirondelles كيف ما عندنا في التصويره هذيك، فما des feuilles d'arbre. donc نخدموا على tout ce qui est végétal، يبداو en métal والا يبداو en céramique ولا حاجة ويتعلقوا et ça donne un bel effet في الدروج نتاعنا. و bien sûr نزيدوا هذيك ال végétation، احنا طالعين واحنا نشوفوا في شوية الخضار ديما نحكيو عليها احنا كل شيء، et avec le rideau qui va avec كل. ماذا بينا دروج، bon كي نجموا يبدا ماذا بينا دروج ديما éclairé، معناتها وقت اللي عندنا la possibilité، sinon on cherche à employer la lumière artificielle اللي هي زاده كيف كيف تزيد تعطي روح للبقعة هذيك. مهم برشا لانه لازم نهار نحكيو على l'éclairage في الدار. عادة الناس تحط les lustres نتاعها، الثريات نتاعها، لكن ce n'est plus la tendance. اليوم ولاو يستعملوا la lumière نتاع les coins، نتاع tout ce qui est abat-jour، زاد كيف كيف des halogènes. Oui. Les lampes، donc باش نجموا نحن نتحكموا في الاضاءة في دارنا. وقت اللي تبدا نفسيتي تعبه وما نحبش برشا ضوء، نجم نقص، نسكر، donc هذا تحكم فيها معناتها. تحكم فيها. Donc تحكم فيها. هو يقولوا راهو les lustres ماهمش tendance، اما en fait انا en tant qu'architecte ما نجمش نقول حاجة ماهيش tendance، على خاطر كل حاجة تبدا مخدومة في حقها وكل حاجة مخدومة في بقعتها راهي كي تعطي هارموني وتعطي le résultat final هذاك يبدا مزيان، donc c'est quelque chose d'abouti و réussi، نحسبوها اللي هي حاجة هو حسب l'envie نتاع ال client، c'est clair. Voilà، tout à fait، هذيك هو. donc فما شكون يقول لك انا ما نحبش بالكل ثريات، معناتها نخدم على les spots. كيف ما قلت انت، على tout ce qui est lumière d'appoint، معناتها في les angles نحط les lampes، نحط les abat-jour، نحط حاجات هكاكا et voilà. Donc les goûts et les couleurs ne se discutent pas، c'est clair. يعطيك الصحة ايمان حاجة علول، وتنجموا ترجعوا وتاخذوا برشا inspiration متصاور اللي حطيناها لكم على ال page Facebook radio IFM فيما يخص ال décoration murale. وكيك عندكم فكره، اذا عندكم حيوط فارغة تنجموا تزوقوها على حسب المعلومات اللي قدمتهم لنا ايمان. يعطيك الصحة encore une fois. وقيت باش نمشيو لل météo، تجيب هذانا Miss Météo الفا. صباح الخير الفا. صباح الخير. Donc météo من بعد موعد الاخبار، وهكا خلطنا لنهاية موعدنا اليوم في ساعتين فرح. نتلاقاو من اثنين للجمعة من 9 لل 11 متاع الصباح. في الاعداد احلام جلاسي، في الاخراج باجا، وما بقى لي كان نقول لكم نتلاقاو غدوه على خير ان شاء الله.